مساء الخير على كل مستمعينا الأعزاء، أهلا بكم معنا وفترة جديدة مفتوحة من فتراتنا المساء الخير يا اسكندرية، والفترة الثقافية التي تلتقون بها كل اثنين من كل أسبوع. أهلا ومرحبا بكل مستمعينا، نسعد بكم. نحن فريق العمل لهذه الفترة من كنترول الإذاعة يحييكم الزميل رأفت خميس. في التنفيذ على الهواء لكم أرق التحيات من الزميل محمد فوزي. تحية رقيقة لكم من زميلي في الإعداد وتقديم الزميل الأستاذ مجدي فكري. تحياتي وحبي لكم مستمعي الأعزاء، منال زيد. ككل يوم أسبوع بنتحدث عن موضوع معين من الموضوعات الثقافية، وبنطرح هذا الموضوع لكي نتعرف منه على فعالية جديدة من فعاليات المجتمع الثقافي السكندري. النهاردة الحقيقة زميلنا مجدي فكري هيكلمنا عن موضوع مهم وحدث بيحدث في الإسكندرية من الأحداث المهمة، ويعني شيء جميل جدا بيحدث في الإسكندرية اليومين دول. مجدي كلمنا عن يعني فترتنا النهاردة. أهلا بيك يا زميلتي العزيزة منال زيدان، أهلا بكل المستمعين. النهاردة كان يوم من أيام الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية. كان في مكتبة اسكندرية مؤتمر حول اللغة العربية النهاردة احتفالا باليوم العالمي للغة العربية. يمكن احنا إذاعة اسكندرية كنا سباقين في ده ونقلنا جزء من المؤتمر صباح اليوم. النهاردة هنستكمل برضو جزء من اللقاء مع الدكتور مدحت عيسى مدير مركز المخطوطات. النهاردة كمان اللي بيسمعنا النهاردة ويحب يحضر هذا الحدث، النهاردة في حفل تأبين للشاعر الكبير عمدة المثقفين في اسكندرية الراحل صبري أبو علم، النهاردة في جمعية شبان المسيحية. كمان شوية بعد قليل يعني بيبدأ حفل تأبين صبري أبو علم بحضور مجموعة كبيرة من مثقفي وأدباء الاسكندرية. وكان منذ يومين في الأتيليه الاسكندرية يوم السبت الماضي أو يوم الجمعة الماضي كان احتفالية كبيرة في الأتيليه الاسكندرية. النهاردة بيستكمل هذا الحفل في جمعية الشبان المسيحية في الأزاريطة. اللي يحب يشارك في هذه الأمسية من أحباء وأصدقاء الراحل صبري أبو علم ما زال الوقت متسع. لكن الموضوع الرئيسي النهاردة لينا هيكون مع مجموعة من شباب المسرحيين في الإسكندرية. هذه الأيام الفنان الكبير يحيى الفخراني بيقدم على مسرح بيرام التونسي، مسرح الدولة بيرام التونسي، بيقدم مسرحية 1000 ليلة من 1000 ليلة مع الفنان لطفي لبيب ومجموعة من فناني مصر. مجموعة من فناني الإسكندرية وشباب الإسكندرية مشاركين في هذه المسرحية. بعد قليل هينضم إلينا مجموعة من هؤلاء المشاركين في هذه المسرحية، نتعرف على رأيهم في المسرح ورأيهم في المسرحية وإزاي بيتعاملوا مع فنانين كبار زي يحيى الفخراني وزي لطفي لبيب وهذه الأشياء. بعد قليل انتظرونا، لكن خلينا نبدأ بعد قليل برسالة أو مكالمة مع دكتور مدحت عيسى حول الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية. لسه مكملين ومتابعين معاكم على موجتنا موجة الإسكندرية وفترتنا الثقافية، وبيسعدنا أن يكون معنا ضيف على الهواء. تفضل. معنا الآن الدكتور مدحت عيسى مدير مركز المخطوطات بمكتبة اسكندرية. دكتور مدحت أهلا بيك معنا. أهلا بيك يا فندم. دكتور مدحت، يمكن النهارده المكتبة شهدت احتفالية كبرى في احتفالا باليوم العالمي للغة العربية، كانت تضم مجموعة كبيرة من أساتذة اللغة العربية في جامعات مصر. فعلا مكتبة اسكندرية مهتمة جدا بالاحتفال باليوم العالمي للغة العربية سنويا. في هذا العام حاولنا قدر الإمكان أن نلقي الضوء على بعض التجارب والأبحاث التي تحدثت عن قضايا العصر والتحديات التي تقابل اللغة العربية، إلى جانب موضوع آخر من الموضوعات المهمة وهو موضوع تيسير النحو أو تجديد النحو. وأنهينا هذا الملتقى خلال هذا اليوم باحتفاء خاص بشاعر العربية فاروق شوشة من خلال بعض الشهادات العصرية لبعض الذين كانت بينهم وبين فاروق شوشة صداقات، من أمثال الصحفي مصطفى عبد الله رئيس تحرير أخبار الأدب السابق. كذلك كان معنا الشاعر أحمد فضل شبلول والشاعر عبد المنعم سالم. والدكتور عبد الله التطاوي
عميد كلية دار العلوم تقريبا كان معانا، أو لا مستشار رئيس الجامعة. كان نائب رئيس جامعة القاهرة، وهو حاليا المستشار الثقافي لرئيس الجامعة. تكلم في الجلسة الأولى على موضوع من الموضوعات الهامة، وهو القضايا الخاصة بصعوبة تعلم العربية، وكيف يمكن الحد من مشكلات تعلم العربية وتعليم العربية. دكتور، يمكن عايزين نعرف أهم التوصيات اللي خرج بها هذا المؤتمر أو هذه الندوة الهامة عن اللغة العربية. حقيقة كان هناك مجموعة من التوصيات التي رفعتها ندوة اليوم إلى متخذي القرار السياسي وإلى مجمع اللغة العربية وإلى كل اللغويين وأساتذة اللغة العربية في كل أنحاء الوطن العربي. من أهم هذه التوصيات ضرورة تفعيل القوانين التي تخص مجمع اللغة العربية، والتي تلزم جميع الجهات المشاركة في التعليم والثقافة والإعلام إلزاما تاما بكل قرارات المجمع اللغوية. وكذلك أوصينا بضرورة إعادة النظر في المناهج النحوية التي تدرس خلال المراحل الابتدائية والإعدادية والثانوية، بعد أن وجدنا أن الصعوبة تكمن ليست في النحو ذاته، ولكن في النصوص التي تحمل تلك القواعد النحوية، والتي تتسبب في أن تجعل النحو صورة ذهنية لا صلة لها لا بالمعنى ولا بالدلالة. دكتور مدحت، يمكن مركز المخطوطات له دور أيضا في المساهمة في قضايا اللغة العربية طبعا. من المؤكد أن مركز المخطوطات يهتم باللغة العربية باعتبارها الوعاء الذي صب فيه المسلمون تراثهم الفكري والحضاري طوال القرون الماضية. وكل عام يحتفل مركز المخطوطات باليوم العالمي للغة العربية ويتناول إطارا من الأطر. يعني في العام الفائت احتفلنا باليوم العالمي للغة العربية 18 من ديسمبر الماضي، وكان عنوان الاحتفالية ما بين اللغة والتراث، نظرة إلى المستقبل. إلى جانب الاهتمام بالمخطوطات اللغوية والنحوية، يعني مركز المخطوطات قريبا سيخرج تحقيقا هاما في علم الصرف، وهو كتاب الأوزان التي لم يأتي مثلها في كلام العرب. الله، جميل جدا طبعا. بشكرك جدا جدا دكتور مدحت عيسى، مدير مركز المخطوطات بمكتبة الإسكندرية. شكرا لكم. شكرا دكتور مدحت، شكرا. أصدقائي المستمعين، ما زلنا معكم على موجة إذاعة الإسكندرية في هذه الفترة الثقافية المفتوحة، وزي ما اتكلمنا مع الدكتور مدحت عيسى مدير مركز المخطوطات عن الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية. يسعدني أيضا أن يكون معنا الآن في الفترة الثقافية الأستاذ الدكتور مراد حسن عباس، أستاذ ورئيس قسم اللغة العربية بكلية الآداب جامعة الإسكندرية. دكتور مراد، أهلا بيك معنا يا فندم. اهلا وسهلا بك، يعني شرفت بك يا استاذ مجدي، واسعد دائما في ان اكون معكم. دكتور مراد، يمكن من اهم التحديات التي تواجه اللغه العربيه، يمكن النهارده اتكلمنا عنها، مستوى خريجي بعض كليات او مستوى بعض خريجي كليات اللغه العربيه انهم ليسوا على المستوى المطلوب لمعلم اللغه العربيه، وبالتالي بينفر الطلبه من هذه الماده. يعني نحن إذا كنا نتحدث عن التعليم بشكل عام، فنحن نحتاج إلى إعادة شاملة إلى نظرة شاملة في إعادة يعني برمجة المناهج كاملة. لكن هذا الخريج هو يعني يتساوق ويتساوى مع الطلاب في كل الكليات وفي غيرها، ونحن نحتاج فعلا إلى وقفة حقيقية لإزاء مسألة التعليم. وطبعا بالنسبة للغة العربية يعني عاملة على هذا من العوامل، لعل من أهمها يعني الأعداد الكبيرة للطلاب في قاعات الدرس.
يعني تعلم اللغات يحتاج الى عدد قليل من الطلاب لكي يكونوا قادرين على تطبيق هذه اللغه والاستفاده منها وفهمها فهما دقيقا. وهذا لا يتوفر طبعا بسبب تضاعف هذه الاعداد. نستطيع ان نضرب امثله كثيره على ذلك، ليس في كليات الاداب فقط وانما في كل الكليات، وهذا يعني ربما احد العوامل التي تساهم في عدم يعني تطبيق هذه اللغه على ارض الواقع، وبالتالي يتخرج الطالب ولا يستطيع ان يتمكن من هذه اللغه التمكن المطلوب. لكن خريج اللغه العربيه في غالبهم يعني يتمكنون منها ويستطيعون تطبيقها ويستطيعون يعني الاداء فيها اداء الى حد ما متميز. ونحن نامل ان شاء الله في يعني السنوات المقبله ان تتوفر الاجزاء في تمكن الطلاب. دكتور الشبكه بس يمكن حضرتك لو تقف في حته فيها شبكه افضل كده. تمام. دكتور مراد، يعني انا اولا احييك طبعا على لغتك العربيه السليمه، وده مش مستبعد ان على حضرتك اديب اساسا كمان يعني، وابن استاذ لغه عربيه طبعا، وحضرتك رئيس قسم لغه عربيه يعني فده مش اثراء اضعه على راسي. الله يخليك. لكن بارك الله فيك. لكن دكتور، كيف نحبب اطفالنا الاجيال القادمه في حصه اللغه العربيه مره اخرى من وجهه نظرك ايضا كاحد المدافعين عن اللغه العربيه؟ نعم، اللغة العربية يعني نحتاج إلى أن نجعلها يعني جزءا من حياتنا، وأن نعلم الطلاب. يعني هناك مجموعة من العوامل التي تساعد على ذلك، ربما في الأفلام الكرتونية التي تقدم للأطفال تقدم بلغة عربية صحيحة، مثلا الألعاب التي تقدم للأطفال ربما تستخدم اللغة العربية الصحيحة. كل هذه الأشياء تساهم مجتمعة في تعلم ده ما نتمناه طبعا يا دكتور، لأن الكرتون أحيانا يقدم لغات بلهجات خليجية أحيانا. نعم، أيوه. بلهجات خليجية أو يعني باللغة العامية. ولذلك نحن في أوقات كثيرة نصف الأطفال هذه البرامج التلفزيونية باللغة العربية الفصيحة يقلدونها ويحبون هذه اللغة ويتفاعلون معها ويفهمونها. كله يعني يساهم في بناء لغة الطفل و يعني الإسراع في تقويمه وفي نماء هذه اللغة لديه. يا دكتور، يعني انا بشكرك جدا، لكن انا يعني من خلال اذاعه الاسكندريه اتمنى ان يعني حضرتك تتبنى دراسات ماجستير او دكتوراه تتحدث عن كيفيه يعني تدريس اللغه العربيه، تعليم اللغه العربيه بشكل افضل للطلاب، لان ده شيء مهم جدا جدا في حياتنا. نعم، هذا ان شاء الله نعمل عليه. وهناك كثير من الدراسات التي يعني تعلم اللغه العربيه لابنائها، التي تساهم في يعني اعداد برامج جديده لتعليم اللغه العربيه لابنائها ولغير ابنائها. فان شاء الله يعني نامل ان شاء الله ان توضع هذه الدراسات في موضع التطبيق، وان تكون يعني ان شاء الله المستقبل ان يكون مستقبل هذه اللغه يعني مشرقا ان شاء الله. اشكرك جدا جدا الاستاذ الدكتور مراد حسن عباس، استاذ ورئيس قسم اللغه العربيه بكليه الاداب جامعه الاسكندريه. شكرا يا فندم جدا. وانا اسعد بكم جدا. شكرا يا فندم. شكرا. هنا الإسكندرية. بعد قليل سيداتي وسادتي نواصل سويا الفترة الثقافية، أما الآن فقد حان موعد أذان العشاء حسب التوقيت المحلي للإسكندرية والبحيرة. المستمعين، ما زلنا معكم على موجة إذاعة الإسكندرية في هذه الفترة الثقافية المفتوحة، وزي ما نوهنا في بداية الفترة أن النهاردة كان عندنا موضوعين مهمين اتكلمنا عنهم. موضوع الاحتفال باللغة العربية، كان معي الدكتور مدحت عيسى والدكتور مراد حسن عباس، واتكلمنا النهارده ان في ندوه النهارده الساعه 7 هتبدا في جمعيه شبان المسيحيه عن الشاعر الكبير الراحل عمده الثقافه في الاسكندريه صبري ابو علم. الموضوع الثالث اللي احنا ده موضوعنا بتاع النهارده بقى شباب المسرحيين وشباب الفنانين بتوع اسكندريه اللي مشرفيننا حقيقي في المسرح دايما وليهم تواجد. اي مسرحيه بتعرض في الاسكندريه بيبقى فيها مجموعه من الشباب الفنانين في الاسكندريه.
النهارده معايا 2 من الشباب، وهينضم لنا مجموعه من الفنانات الشباب ايضا. لكن حاليا معي الفنان الشاب احمد الغنيمي. اهلا بيك يا احمد. اهلا وسهلا مجدي. معايا الفنان محمد جابر ممس. ممس. اهلا بيك. بس ممس بتاع الاسكندريه بقى، عشان في ممس بتاع القاهره اللي هو كان في القبطان ده بتاع محمد هنيدي. تمام. كان فيلم ايه محمد هنيدي بتاع امير البحار. كان في ممس برضه. كان برضه. ليه سموك ممس اولا؟ يلا نبدا على طول. كنت عامل قناه على اليوتيوب وعامل مجموعه افلام، فيلم انتبهوا ايها الابناء، وكنت عامل ستاند اب ومونولوجيست. فبدايه الفكره بتاعت ممس كان المخرج نفسه. يعني اهلا بيكم طبعا، وانا سعيد بيكم كشباب بتشاركوا بقوه في المسرح بصفه عامه في اسكندريه. يعني دايما يمكن انا الغنيمي كان معانا قبل كده مره في غيبوبه. كنت مسرحيه غيبوبه مع احمد بدير. مع احمد بدير. متعود انت تشارك مع النجوم بقى. والمسرحيه اللي قبل ديت على طول كانت مع الفنانه انتصار حوش بديعه. والمره دي ان شاء الله الحمد لله كانت ليله من الف ليله مع الدكتور يحيى الفخراني والفنان لطفي لبيب. جميل. احكي لنا بقى على التجربه دي بقى، ووجودك مع الفنان الفخراني، وكلمنا عنه شويه كده. والله هو يعني احنا كنا في البدايه رحنا ككاستنج موجود في المسرح. فهم سالونا ايه اعمالكم قبل كده في المسرح، او اشتغلتوا يعني ايه مسرح. اختبار قبل سالونا اشتغلنا ايه في المسرح قبل كده، او عملتوا ايه اعمال قبل كده. فاحنا قلنا لهم ان احنا اشتغلنا في حوش بديعه، واشتغلنا في غيبوبه، وكنا عاملين فيلم قصير كان من اخراجي وبطوله محمد ممس. كان مشاركين بيه في مهرجان اسكندريه السينمائي الدولي، خدنا مركز ثالث. دورة الفنانة يسرا اللي هو كان معمول في هيلتون جربيزا الأخير دوت، اللي هو كان في فترة من واحد أسماء بس. وحضرتك الفيلم كان داخل معانا في مهرجان اسكندرية 128 فيلم، واللي اتقبلوا المهرجان الأخير ده السنة دي. السنة دي اتقبل منه 4، والحمد لله احنا واخدين مركز محترم يعني. في كان عمل شغل وقعد اسمه ايه الفيلم مرة تانية؟ حلم في الانعاش. حلم في الانعاش. كان في مونولوجيست معمول كان لمدة 2.5 دقيقة. كان فضل يذاع في كذا سينما، منهم ريو، قبل أي عرض كان مترو أمير. بالظبط. محتاجين احنا على فكرة الأفلام القصيرة دي جدا. احنا معرفش ليه ما عندناش ثقافة ان احنا نشوف فيلم قصير كده، سواء وثائقي أو روائي يعني. ان شاء الله احنا واحمد الغنيمي في فيلمين باذن الله هنحاول نشترك بيهم في مهرجان اسكندريه برضو الدوره اللي جايه ان شاء الله. فيلم بيتكلم عن الهجره الشرعيه، والفيلم الهجره الغير الشرعيه. والفيلم الثاني والفيلم الثاني بيتكلم على اصدقاء سوء المخدرات، اسمه خطر مميت. الافلام دي كبيره ان شاء الله، مش افلام صغيره. مين المخرج بتاعها؟ انا مخرج الافلام ان شاء الله. وممثل فيها؟ بمثل فيها في اجزاء صغيره، بس طبعا محمد هو البطل بتاع الفيلم. محمد يعني ممس البطل. هو بطل الفيلم، ان هو يعني الكاركتر بتاعه يتوظف في اي مكان يديني شغل يعني كويس قوي. كان نفسي اوصفه للمستمعين، لكن هو فعلا كاركتر لذيذ وشكله ممثل، وصوته كمان صوت مسرحي كمان يعني. ده شرف كبير وشهاده اعتز بيها من حضرتك. احنا يعني عايزين نتكلم بقى عن تجربتكم في المسرح. انت كمان زي ما الاستاذ انا شغلي كان اكتر يوتيوب. كنت عامل فيلم انتبهوا ايها الابناء، كنت عامل مصر مش هي السينما الحديثه، كان ستاند اب. كنت عامل مونولوجيست اسمه حنكوره، وعملت الفيلم الاخير اللي كنا مشاركين بيه في المهرجان حلم في الانعاش. وبعد كده ابتديت زي ما قال الاستاذ احمد الغنيمي ان احنا قدمنا في المسرح في الكاستنج، والحمد لله اتقبلنا فيها، وشرف كبير جدا ان احنا مع الدكتور يحيى الفخراني في مكان واحد. دي حاجه بتقابلوه بشكل يومي؟ طبعا. جدا. هو الشخصيات العالم بصراحه، وحاجه جميله جدا. قعدت معاه؟ انت اتكلمت معاه من بعيد لبعيد يعني؟ قعدت مع على الاقل بتتابعوه هو وبعدين هو بصراحه بيرحب بينا كاننا اولاده. هو شخصيه جميله جدا جدا جدا، وبيعتبرنا كاولاده يعني. احمد الغنيمي، انت بتستفيد من دكتور يحيى الفخراني طبعا. دكتور يحيى مجرد الوقوف جنبه على المسرح ده شرف كبير لينا، حتى لو احنا ادوارنا صغيره بس بنتعلم من حركاته، من اسلوبه، من ادائه، من الرياكشنات بتاعت وشه، من طريقه كلامه، من حركاته على المسرح. اسلوبه غير عادي، رائع. انا اشتغلت قبل كده في حوش بديعه مع الفنان انتصار وسليمان عيد، واشتغلت مع الاستاذ احمد بدير والاستاذ محمد الصاوي في غيبوبه. بس الروايه بتاعت ليله من الف ليله مختلفه تماما، فيها شغل ديكور، اضاءه، ملابس، اداء ممثلين، حركه، كل شيء رائع فوق ما حضرتك تتخيل. يعني حضرتك اكيد هتيجي تحضر العرض، ان حضرتك الفنان لطفي لبيب برضو كده شخصيه ساخره جدا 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 جدا. لا بالعكس، جدا جدا فكاهي جدا، مبدع واخلاق عاليه جدا، كوميديان في حياته الخاصه كده. جدا. حاجه بصراحه ربنا يبارك له يعني، حاجه عاليه. وفي نقطه كبيره جدا في المسرح انا عشتها مع الفريق،
الكواليس هي اهم حاجه عندهم، يعني بيهتموا بالكواليس حاجه عاليه جدا. نظام معسكر حربي. يعني حاجه بصراحه جميله. وكان في برضه موجود معانا الفنان الجميل محمد محسن المطرب وزوجته الفنانه هبه مجدي. في اكتر من اوبريت غنائي بيعملوه في العرض، حاجه تحفه. استاذ وليد فواز برضو حاجه محترمه يعني جدا. الكاست كله حاجه كبيره قوي، يعني المسرحيه بجد يعني احنا كل يوم في المسرح بنعيش ليله من الف ليله. ايه اللي يعني مسرح الدوله لما يكون مسرح الدوله بيقدم مسرح زي ده، مسرح محترم، ايه المشكله بقى؟ هو بص حضرتك، انا اقول لك حاجه، هو انا اشتغلت مسرح قومي، ده مسرح قومي حاليا تمام، واشتغلت قبل كده مسرح كوميدي في حوش بديعه، واشتغلت مسرح الحديث في غيبوبه. اكتر التزاما واكتر شغلا ككاست التزام وكل شغل فيه عالي جدا كان المسرح القومي. يعني ده التجربه الثالثه ليا، بس المسرح القومي حاجه كبيره قوي قوي قوي، والشغل فيه يعني منظم بطريقه غير عاديه. طيب يعني نطلع فاصل ونرجع تاني. اتفضل حضرتك. مستمعين على موجة إذاعة اسكندرية في هذه الفترة الثقافية المفتوحة، وما زال معي ضيف عزيز، شباب المفنانين والسكندريين، شباب المسرح السكندري، أحمد الغنيمي ومحمد جابر محمد ممس. ومعي على التليفون حاليا واحد أيضا من المهتمين بالحركة الثقافية والفنية والمسرحية، وخصوصا المسرحية في اسكندرية، الإعلامي والناقد والفنان ممدوح المنشاوي. أستاذ ممدوح، أهلا بيك معانا. اهلا بيك استاذ مجدي. اهلا بيك. طبعا انت اهلا بيك. طبعا انت على علاقه شخصيه بكل الشباب طبعا الممثلين في اسكندريه. الممثلين بصراحه يعني الفتره اللي احنا فيها دي في حاله ازدهار بالنسبه للحركه المسرحيه وبالنسبه للشباب. وبسلم مع حبيبي احمد غنيم. اهلا بحضرتك حبيبي استاذ. اميره تقريبا اللي معاكم. على وصول. للاسف لسه ما جوش يا ممدوح، بقى هتصرف معاهم انت بقى. لسه ما جوش؟ احنا لسه طالعين من العرض المسرحي 5:30 مخلصين، والطريق صعب جدا يعني. معقوله؟ لكن قول لي رايك انت في وجود الشباب الفنانين بتوع اسكندريه في المسرحيات الكبيره اللي زي مسرحيه يحيى الفخراني الف ليله من الف ليله. هم الاحتكاك بالممثلين الكبار والفنانين الكبار ده مهم جدا للشباب. مهما كان، حتى لو كان الدور بتاعه صغير، لو كان ما بيتكلمش، وقوفوا على المسرح مع الجمهور وكمسرحيه تجاريه، واحتكاكه بالممثلين الكبار زي يحيى الفخراني واستاذ لطفي لبيب، طبعا ده بيديله خبره. بعد كده بعد في المستقبل هيعرف الخبره ديت قيمتها ايه. يعني فنانين كبار كتير قوي زمان كانوا بيقفوا يعدوا قدام الكاميرا بس، وبعد كده ما وقفوش. يعني هم البنات وصلوا يا سيدي عشان ما نعاقبهمش. البنات الصغيرين بتوع الممثلين بتوع المسرحيه هم موجودين معانا ان شاء الله. عايزك تتابعنا بقى عبر الاذاعه وتقول لنا رايك ايه. ماشي تمام، انا معاك. بشكرك جدا يا استاذ ممدوح، وهرجع لك تاني ان شاء الله. ماشي. شكرا. المستمعين، ورجعنا لكم مره تانية على موجة اذاعه اسكندريه في هذه الفتره الثقافيه المفتوحه. كان نفسنا تكونوا معانا من بدري. النهارده انضم لنا مجموعه ايضا من شباب الفنانين، بس من الانسات بقى هنتعرف عليهم حالا. آية حمدي، أميرة سعيد، ورنا جمال. أهلا بيكم. أهلا بحضرتك. يعني الشباب القدام شوية بقى، أحمد الغنيمي وممس محمد ممس، هسيب لكم الفرصة تتكلموا بقى وتعبروا عن نفسكم. أنا سعداء بوجودكم معانا النهارده، طبعا سعداء إنكم تشرفوا اسكندرية في المسرح وتقفوا على خشبة المسرح مع فنانين كبار زي الفنان يحيى الفخراني. قولوا لنا كل واحدة تحكي لنا عن تجربتها في المسرحية وشعورها بقى. نبدأ بمين؟ اتفضلي رنا. احكي لنا عن تجربتك في المسرحيه بقى. انا الصراحه انا اتبسطت جدا ان انا شغاله مع الاستاذ يحيى الفخراني، واتعلمت جدا من استاذ يحيى، وعلى مستوى الاخراج والديكور والاضاءه اتعلمت من كل ده، والممثلين اسلوبهم جميل جدا وراقيين جدا، وتعلمنا منهم التواضع، وبنتعلم كتير الصراحه منهم. انت مثلتي قبل كده بالمسرحيه دي ولا اول مره تمثلي؟ لا مثلت كتير. مثلت فين بقى قبل كده؟ انا اصلا من اداب مسرح. طالبه في اداب مسرح؟ طالبه ما شاء الله. بدات الفن بدري اهو، كويس جدا. انا شفت. كويس. اول حاجه عملتها كان صعب يعني ممس الحكايه دي زمان متهيألي. قبل الكاميرات اللي هي طلعت، كان صعب ان حد طالب لسه في كليه يلاقي فرصه كده حلوه يعني. لما الحمد لله دلوقتي الموضوع بقى ايسر من الاول بكتير. يعني لما نلاقي
طلبه في كليه اداب ويمثلوا، ده شيء جميل جدا جدا طبعا. اول حاجه عملتها كان في مهرجان قسم مسرح، كانت مسرحيه اسمها عيني علينا اهل الفن. ده مع الدكتور جمال ياقوت ولا؟ مع الدكتور جمال ياقوت. لا هو الدكتور جمال ياقوت دكتور عندي في القسم. بس هي المسرحيه كانت مع احمد جابر المخرج، وبعد كده اشتغلت مع دكتور جمال ياقوت مسرحيه اسمها رحله نور. ودلوقتي ان شاء الله داخله مسرحيه بطوله هتتعرض اول يوم اجازه نص السنه. بطوله؟ لا برافو عليكي، حقيقي برافو عليكي، ربنا يخليك. انت صوتك قوي، صوتك مسرحي شيء. هتاخدي معاك الشباب دول ولا اكيد طبعا صحابي. انا اميره ايه حمدي بقى كمان، احكي لنا عن تجربتك كمان ونسمع يعني رايك وقوفك جنب فنانين كبار في مسرحيه كبيره بتتعرض، مسرح قومي بتتعرض هنا في اسكندريه يعني. طبعا دي حاجه ليا الشرف يعني اقف على خشبه المسرح المعتز يحيى الفخراني. دورك كيف في المسرحيه؟ دور صامت، عزف على الموسيقى. ما هو ممكن على فكره يعني محمود حميده كان عمل فيلم اسمه جنة شياطين، كانش بيتكلم فيه صامت، كان جثه ايامها وكان ما بيتكلمش، كان خد عليه جوائز كتيره جدا. كان في مخرجه يونانيه بتقول لك يعني لولا اللي هو البنتوماي او الادوار الصامته ما كانش بقى فيه نجم. صحيح. لان هو النجم بيظهر لما حواليه مجموعه شرط كلها يعني يكون صامت يعني بدون المجموعه اللي حواليه مش هيظهر النجم، لان بدون الناس اللي حواليه اللي بتعمل شكل المسرحيه مش هيبقى فيه نجم موجود. بس طبعا هم يعني نجوم كبار جدا، بس بدون التطعيم بالناس الموجوده حواليه مش هيبقى في حد ظاهر. لازم الدعم طبعا والسلم طبعا لازم يطلع واحده واحده، مش مره واحده ابقى بطله وليا جمهوري وكده. جميل. ناخد الفنانه الثالثه الشابه اللي معانا اميره سعيد بقى، وكلمينا برضه عن تجربتك. انا طبعا ليا الشرف ان انا وقفت على خشبه المسرح مع الاستاذ يحيى الفخراني ولطفي لبيب، واتعلمت منهم حاجات كتير. كفايه الاخراج وكفايه ان انا يعني ابتدي وقوفي على مسرح مع فنانين كبار بهذا الثقل بهذا الحجم يعني. وده يعني بدايه حلمي. انا اصلا كان حلمي ان انا اقف مع ممثلين. انت طالبه برضه ولا ايه؟ انا طالبه في كليه ايه؟ لا مش في كليه، انا في ثالثه اعدادي. معلومه. ايه ده والله ما شاء الله. بلاش احراج بقى. على فكره معلش المستمعين مش شايفينك لكن شكلك اكبر من كده شويه. لا برافو عليك، على انت بادئه قبل منك بقى. اميره بقى عدتني. انا بادئه قبل منك. وعملت حاجات كتير، بس اللي هو كحلم يعني ان انا اقف مع ممثلين بجد، وان انا اشوف اخراج بجد وموسيقى. طب لا انا عايز اسالك، ده سؤال مهم جدا جدا. طب الاهل بقى كان دورهم ايه؟ ازاي تسيبي الدراسه كده وتروحي لا ما هو انا يعني على الاقل بتاعت الاداب قسم مسرح دي حددت مستقبلها خلاص وعرفت مجالي. اكيد بوفق بين ده وده يعني. الاهل موافقين يعني؟ الاهل موافقين وبيساعدوني، وفي نفس الوقت بيساعدوني. بترجعي من المسرح لوحدك بالليل بقى ولا ايه بقى؟ لا هي مامتي تيجي تاخدني. ماما يعني عشان كده يعني احنا بنعرف، بس عشان اللي عنده هوايه ولا حاجه يقدر ينميها ويقدر يعني يحافظ عليها. لا هو اصلا يعني اللي كمان يكون عنده هوايه المفروض ان هو يعمل بين حاجتين توازن، يذاكر علشان يوصل لحلمه من طريق الدراسه، وعلشان يعني اللي هو عايزه. ومعاك احمد غنيم ومحمد يونس دول اخواتك الكبار بقى اكيد. طبعا ولا ايه؟ طبعا انا ليا الشرف ان انا معاهم اصلا. بس هو فرق معانا يا استاذ مجدي برضو اللي احنا اخدنا ورش كتير قوي مسرحيه في اسكندريه، ان احنا نتدرب ازاي نقف على المسرح، ازاي نتحرك، ازاي نتكلم، ازاي ادائنا يكون مناسب في وقت بس معين. البنات دول لسه ما خدوش ورش بقى لسه انت مش كده؟ لا خدنا ورش. انا ما خدتش. انا كليتي بقى. كده بتدرب في كليتي. الدكتور جمال ياقوت بقى. ايوه طبعا. ده شيء جميل جدا جدا. طب احنا نطلع فاصل ونرجع تاني. نكون مرة تانية على موجة إذاعة الإسكندرية في هذه الفترة المفتوحة، فترة مساء الخير اسكندرية، الفترة الثقافية. وما زال معي مجموعة من شباب الفنانين في اسكندرية اللي بيثبتوا يوم عن يوم إن اسكندرية دي منبع للفن، منبع للإبداع والإلهام. ولكن يسمحوا لنا بقى ان احنا معانا مداخله مع فنان كبير جدا في اسكندريه، استاذ كبير، هو الفنان ايهاب مبروك. طبعا هو بيتبنى الشباب ايضا، عشان كده احنا حرصنا نعمل معاه مداخله. استاذ ايهاب اهلا بيك معانا. اهلا ازيك يا استاذ مجدي؟ ازي حضرتك؟ الله يخليك يا استاذ ايهاب. النهارده معانا مجموعه يعني من تلاميذك وعشاق المسرح السكندري، واللي عاملين شغل كويس قوي في المسرحيه بتاعت الفنان يحيى الفخراني. وطبعا ده مش هيتأتى الا بوجودكم انتوا ودعمكم ده الدائم للشباب طبعا.
الحقيقه هم شباب جميل، وبعدين مش اول مره نشتغل فيه مع بعض. يعني الغنيمي كان معانا قبل كده في خش بديعه وفي غيبوبه. ايوه. ودلوقتي برضه هو شاب، هو خريج تجاره، لكن له طموح في المسرح والفن، وعمل كذا مسرحيه مع البيت الفني. وكان عمل فيلم من اخراجه، انا متابعه يعني، كان عمل فيلم من اخراجه. وبرضه رنا جمال اداب مسرح، فنانه جميله جدا. ايوه يعني واميره وآية حمدي ومحمد نمس، مجموعه جميله جدا الحقيقه، وربنا يوفقهم ان شاء الله. بس انا يعني بنصح اللي هو مش يعني مش دارس، يعني المتخصص في اداب يعني انا بنصح محمد الغنيمي ان هو لازم، وانا كنت اتكلمت معاه قبل كده، ايوه، انه لازم يدرس يا اداب مسرح يا معهد العلوم المسرحيه، علشان لو هو فعلا يقدر ياخد فرصته صح. هو سامعك اهو بقى يا استاذ ايهاب. تمام يا استاذ ايهاب. هي البوابه الرئيسيه الشرعيه لدخول المجال صح. بس برضو محتاجين يا استاذ ايهاب وجودكم جنبهم دايما، من خلال حضرتك وخلال مجموعه المسرحيين الكبار في اسكندريه وفنانين كبار، وجودكم يعني تحتووهم برضو من خلال طبعا. بس انا بتكلم على ايه؟ في طموح ان انا اكون بمارس هوايتي، ده اتجاه. ايوه، بمارس هوايتي واطلع اللي جوايا، ده اتجاه. في اتجاه تاني ان انا عايز يكون المجال ده هو المجال بتاعي مدى الحياه، احترف فيه. لو انا عايز يكون ده مجالي مدى الحياه يبقى لازم ادرسه، اخش البوابه الشرعيه بتاعته. لو كان بالنسبه لي مجرد هوايه خلاص اتفقنا. لكن يعني مثلا رنا جمال ممثله جميله جدا، وكانت معايا اشتغلنا مع بعض في رحله نور، كانت مشرفاني في رحله نور اخراج الدكتور جمال ياقوت. قالت ده من شويه فعلا. وعملت شغل جميل جدا جدا. ربنا يخلي حضرتك. حبيبتي يا رنا. حبيبي يا استاذ ايهاب. واميره طبعا انا شفتها، وآية حمدي ومحمد نمس. فانا بس عايز اللي هو انا عايز وآية تقريبا برضه اداب مسرح متهيألي. مش آية؟ لا مش آية سيف، آية حمدي في آداب برضه، بس مش آداب مسرح. تمام. فهو الفرصه، بصوا انا اصلا كنت في قسم بقى. ايوه. وبعدين درست اداب قسم مسرح. ايوه. فبقى لان انا حابب الشغلانه دي تبقى هي دي المجال بتاعي، وانا عشان كده انا الغنيمي بحس فيه ان هو يعني تقريبا ماشي على نفس الضرب، فبقول له لازم تدرس معلش هتتعب شويه. لا يوعدنا على الهوا دلوقتي يا لا، واول حضرتك يا ايهاب ان شاء الله اللي انا هاخد بنصيحه اللي حضرتك قلت لي النهارده، وقلت لي اكتر من مره، هاخد بنصيحه حضرتك اللي قلت لي اكتر من مره فعلا، ولازم اسمع الكلام ده حضرتك، لان حضرتك فنان كبير وكلامك يعني لازم يتنفذ، لان هو ده الصح. وان شاء الله هقدم زي ما حضرتك قلت في اداب مسرح دراسه حره ان شاء الله. بشكرك يا استاذ ايهاب. ده انا اللي بشكرك ان انت يعني عامل هذا اللقاء الجميل الشيق مع مجموعه من شباب اسكندريه، وربنا يوفقهم يا رب، وان شاء الله يبقى احسن بكتير قوي ان شاء الله. بشكرك شكرا جدا. ويعني يا رب كده تفضل تدعمهم دايما الشباب اللي بتوع اسكندريه، عشان اسكندريه دايما ولاده ومبدعه دايما ومنبع للفن يعني. ان شاء الله ان شاء الله. بشكر فناننا القدير الاستاذ ايهاب. مبروك. عايزه تقولي حاجه يا رنا؟ لا مش الاستاذ ايهاب، عايزه اقول حاجه عن اداب. نشكر استاذ ايهاب، بشكرك جدا فناننا الكبير ايهاب. مبروك، وبنيتي لك بالعطاء الدائم يا رب ان شاء الله. شكرا يا فندم. شكرا. عايزه تقولي ايه يا رنا؟ انا عايزه اقول حاجه عن اداب مسرح والمعهد. يعني انا اصلا بمثل من وانا صغيره، بس ما اشتغلتش على مسرح ولا اي حاجه خالص. بس فعلا لازم اي حد موهوب ان هو ينضم الورشه او لاداب مسرح او المعهد، لان هيتعلم كتير جدا. يعني مخارج الالفاظ، النفس، تدريبات، في حاجه اسمها، في ماده اسمها اداء ممثل. بنتعلم كتير قوي. يعني حتى الواحد لو موهوب هو بيزود موهبته، بيزود موهبته وخبراته لما بيخش المجال. خصوصا ان الاستاذ ايهاب ركز على حاجه مهمه، قال في طريقين: طريق الهوايه تفضل هاوي طول عمرك، او تدخل طريق الاحتراف بقى. هو ده الاحتراف لازم بقى انك تدرس، بيبقى في دراسه جنب الموهبه يعني. ايوه طبعا. نسمع آية. رأيك كيف الموضوع اللي احنا بنتكلم فيه ده؟ هو انا مع رأي استاذ ايهاب. مبروك. بس في ممثلين كتير محترفين وما درسوش في المعهد او دخلوا اداب مسرح. كان قدام بقى زمان، لكن دلوقتي لازم يخش فنون مسرحيه، يخش مسرح. لازم لو عايز يمشي في طريق الاحتراف
في الهوايه ما فيش حد يقول له انت خريج ايه او بتدرس ايه. وفي حضرتك يا استاذ مجدي لسه في نجوم حاليا كبار على الساحه حاليا لسه مقدمين في المعهد بعد ما اتعرفوا وبعد ما كان بقى لهم جمهور ولهم اسم قدموا في المعهد وبيدرسوا لغايه دلوقتي لسه حاليا ونجوم كبار معروفين على الشاشه زي محمد رمضان اصلا لسه مقدم بعد ما اتشهر واخد شهره عاليه. ايوه فعلا. انا اميره سعيد ليها راي. اميره اصغر واحده فينا طبعا. طفلتنا الجميله. طب ايه الاحراج ده؟ لا فنانه جميله وربنا يخليكم نشوفك بعد كام سنه كده نجمه باذن الله واخش ادب مسرح برضه. خش ادب مسرح احسن برضه. انت كده عارفه طريقك من الاول وده شيء كويس. ايوه يعني طب لا مش بقول لك لا لازم تطلعي دكتوره ولا تطلعي مهندسه ولا الحاجات دي؟ ها؟ لا. طب جميل جدا. شيء مهم البيت طبعا عليه عامل كبيره. طيب وهو اللي بيساعد في ان هو يبنينا نفسه. نطلع فاصل ونعمل مكالمه تاني ونرجع لكم تاني. أصدقائي المستمعين على موجة إذاعة اسكندرية في هذه الفترة المفتوحة الفترة الثقافية مع شباب المسرحيين والفنانين في اسكندرية ومع عبر الهاتف الفنان الجميل النجم مجدي عبيد. أهلا بيك يا أستاذ مجدي. أهلا بيك وكل مستمعينك. ومنورين اسكندرية بالمسرحية الجميلة اللي بتنورونا بيها يعني. اسكندرية منور بناسها طبعا. يعني أنا معايا أنا مش عايز أذكر على حضرتك أنا عارف إنك أنت راجع مصر بقى لكن انا معايا مجموعه من شباب الفنانين وكلهم معتزين بوجودهم منكم كنجوم وكلهم بيقولوا ان النجوم الكبار بيدعمونا دايما وبيحسسونا ان احنا زيهم واخواتهم وكده ويعني بيتعاملوا معانا كويس جدا جدا. ده شيء مهم جدا في دفع الفنان الشاب طبعا نحو الاحتراف بعد كده يعني. هو ده المسرح يا صديقي. ده المسرح. صحيح. حالة التجاوب والعيش اللي كل الناس مشاركة لكن انا عايز هم الشباب اللي معايا هم اللي يكلموك هم اللي يسالوك بنفسهم بقى لو في دقيقتين كده بسرعه كده. حد عايز الاستاذ مجدي؟ استاذ مجدي اهلا بحضرتك. معاك احمد الغنيمي. استاذ مجدي حضرتك سامعني؟ احمد الغنيمي مع حضرتك. اهلا وسهلا بحضرتك. انا عارف ان حضرتك في الطريق دلوقتي ومسافر بعد العرض ومجهد جدا وده باين في صوت حضرتك من الجو. مش كده انا احب اتواصل معاكم دايما. ربنا يخليك. فاحنا فرحانين بوجود حضرتك معانا والمداخله الجميله دي لحضرتك معانا وان احنا بنشتغل مع حضرتك او واقفين جنب حضرتك على خشبه مسرح واحده ده شيء يشرفنا جدا. ويسعدنا جدا على فكره. استاذ مجدي انا سعيد جدا ان انا ببقى واقفه مع حضرتك في نفس المشهد محمد ممس مع محمد ممس معاك فده شرف كبير ليا. ماشي حبيبي. الله يخليك يا استاذ مجدي. انا رنا جمال. انا بتشرف جدا ان انا واقفه مع حضرتك على خشبه واحده وببقى مبسوطه جدا ان انا واقفه جنب حضرتك واكيد بتعلم من حضرتك كتير. استاذ مجدي انا اميره سعيد. انا ليا الشرف بجد ان انا واقفه مع حضرتك على خشبه واحده وحضرتك اب ليا وانا اتعلمت من حضرتك حاجات كتير ولسه هتعلم من حضرتك حاجات اكتر. يا رب يخليك يا رب. استاذ مجدي معاك آية حمدي. انا مبسوطه جدا ان انا اشتغلت مع حضرتك في عرض يحيى الفخراني واقفه معاك على خشبه مسرح واحده. واضح ان كلهم يعني واضح ان كلهم سعداء بوجودهم معاكم. احنا اذا ما كانش الشباب يدينا الطاقه الايجابيه احنا مش هنعرف نعمل حاجه فعلا. وبعدين المسرح كلنا بنتعلم فيه يا استاذي. طبعا. مبسوطين يا فندم بالتجربه قدام جمهور اسكندريه؟ جمهور اسكندريه جمهور هايل جدا جدا جدا. انت خد بالك انت بتعرف في التوقيت ده جمهور اسكندريه بس. ايوه. اصلا سيد درويش يعني اسكندريه اللي جايبه السيد درويش اللي جايبه كل العظماء. فاعتقد انه الحاله المسرحيه كمان في اسكندريه في حاله نقطه عظيمه جدا. فعلا. يعني يا رب نكون قربنا من التصور الاسكندراني حوالين استقبال المسرح. احنا بنشكرك جدا جدا فناننا الجميل الفنان مجدي عبيد واحنا شكرا يا فندم. شكرا. في انتظاركم في اي وقت يا صاحبي. اشكرك جدا يا فندم. شكرا يا فندم. شكرا. مع الف سلامه. برضه يمكن الناس اللي ما تعرفش الفنان مجدي عبيد او مش عارفه صوته يعني نذكرهم بادواره. الفنان مجدي عبيد كان طالع بدور ابو الروس في حديث الصباح والمساء. كان زوج الفنانه علا غانم وكان في افراح القبه مع الفنانه منى زكي وكان في بين السرايات مع الفنان. طيب عموما احنا فاضل لنا دقيقتين وننهي المرحوم سامي العدل. سامي العدل الله يرحمه.
عايزها اعرف بقى كل واحده طموحاتها فيكم ايه الاول. نبدا بالبنات الاول. الفنانات طموحاتك ايه؟ يعني انك هتوصل للاحتراف ولا هتكمل خلص كليه عشان الجواز بقى لا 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 بالعكس، انا من صغري اصلا نفسي ابقى نجمه كبيره، ونفسي ما اعملش فن هابط، اعمل حاجه تفيد المجتمع. اللي هو الناس بتتفرج عليا او على الحاجه اللي انا عاملاها ويطلعوا يقولوا لا انا استفدت 1 2 و3، مش اخدت من الفيلم المواقف الوحشه اللي فيه. ان الفيلم او المسلسل العمل عامه يبقى الغالب عليه التصرف السوء اللي هو ينقل ده للمجتمع بطريقه مش كويسه، مش الحاجه الحلوه. انا عايزه اقدم حاجه تفيد المجتمع والناس تبقى طالعه مستفيده منها جدا. انا بحييك جدا لفكرك المنظم وطموحك المشروع واحلامك الجميله، وانك انت فعلا في النهايه عايزه الفن برضو يكون ايه شيء جميل جدا. ناخد بقى معانا آية حمدي. ايوه، اما حضرتك انا عاوزه ابقى نجمه كبيره والناس تعرفني. مفيش حد زي بقى نجم صغير فيكم ولا ايه؟ لا طموحنا عالي شويه. طموح عالي، يبقى لازم تجتهدوا اساسا وتتعبوا. اكيد طبعا، محدش بيوصل في المجال ده بسهوله، بالذات لما مثلا ملوش معارف بيتعب في البدايه. عاوزه انقل صوره ايجابيه للناس عن مثلا اي حاجه اشتغلها ما يبقاش دي عملت عمل وحش ومحدش استفاد منها حاجه. لا، عايز انقل حاجه ايجابيه للناس يتعلموا منها ويستفيدوا منها. أميرة سعيد. انا باذن الله زي ما قلت لحضرتك هخش اداب مسرح وهفضل مكمله في الحلم ده لحد ما اوصل اللي انا عايزاه، ان انا اكون فنانه مشهوره، اقدم حاجه حلوه للناس، يعني اعرف ازاي افيدهم وازاي اخلي مجتمعنا كويس وازاي نوصل للناس حاجه حلوه بالتمثيل. انا سعيد جدا طبعا ان الثلاث بنات اللي معايا النهارده كلهم عندهم طموح انه يكملوا لصالح الناس، لصالح المجتمع، لصالح البلد، انه يضيئوا اضاءات جميله في البلد. باخدوني معاكم بقى لما اكيد طبعا. احمد الغنيمي بقى طبعا ومحمد ممس الكبار بقى. انا الحمد لله يعني شايف ان الاحلام بتاعتي بتتحقق واحده واحده. جميل. ان انا البدايه خالص كنت مونولوجيست والحمد لله كانت معروفه لان كنت بعشق حاجه اسمها اسماعيل ياسين. طب انت مونولوجيست يا اخي كنت سمعتنا حاجه. المره الجايه حط لنا حاجه بقى. وابتديت اعمل افلام قصيره بس هادفه. عملت انتبهوا ايها الابناء وعمل صدى كويس على الفيس في صفحه كراكيب مصريه. وعملت حاجه كويسه جدا حلم في الانعاش والحمد لله الناس سقفت له جوه المهرجان. جميل انك ودخلت المهرجان داخل خطوه بخطوه يعني مش مستعجل يعني. لا مش مستعجل، سلمه يعني. ودلوقتي وقفت اول مسرح ليا وقفت مع الدكتور يحيى الفخراني، دي حاجه كبيره جدا، واستاذ لطفي لبيب. والاهم اللي انا دلوقتي قاعد مع حضرتك فالحمد لله خطوات ماشيه بانتظام. احنا بنلقي الضوء على الشباب ان شاء الله خير يعني. واحنا ان شاء الله داخلين مع بعض فيلم قصير قريب ان شاء الله في مهرجان السينما. وانا معاكم. انا كمذيع معاكم. ايوه الغنيمي بقى يعني اختم لنا القعده الجميله دي النهارده. هو الفن عباره عن رساله هادفه. احنا بناخد الحاجات اللي فيها مساوئ في المجتمع وبنعيد ترتيبها و نشتغل عليها كتير ان احنا نطلعها بصوره افضل، او ازاي ان احنا نكون موجودين على الساحه بحاجه تشرفنا، مش شغل بلطجه او شغل اسفاف، حاجه تكون كويسه الناس كلها تتفرج عليها. ما يكونش في اي اسره مصريه بتتفرج على اي فيلم او اي مسلسل يكون في حاجه فيها خايف الطفل يشوفها او يسمعها. دي حاجه مهمه جدا ان انا ما اعملش حاجه. ان انا نفسي احييكم اكتر من كده، نفسي اطول معاكم بس الوقت احنا تجاوزنا وقتنا ب5 دقايق. انتوا جيتوا متاخرين النهارده، انا مش دعوه. العرض المسرحي بيتاخر. انا من منتهى السعاده ان اشوف شباب احنا اللي اتشرفنا ان احنا مع حضرتك. بجد انا بشكركم جدا، بحييكم جدا شباب اسكندريه الجميل. طموحات جميله مشروعه يعني طموحكم وانتوا طالعين ناحيه النجوميه، انكم انتوا كمان باصين على البلد وباصين على الناس وباصين على المجتمع، ومش يعني مجرد فن للفن، لا انتوا عايزين تقدموا رساله من خلال فنكم. بحييكم جدا جدا. احنا مع حضرتك وده شرف لينا كبير ان احنا موجودين مع حضرتك وزماك دي دلوقتي. انا اسمحوا لي في النهايه اصدقائي المستمعين بشكر ضيوف النهارده الفنان الجميل الشاب احمد الغنيمي، الفنان الشاب محمد جابر ممس الشهير بممس اسكندريه مش القاهره، الفنانات الجميلات اللي معايا رنا جمال وآية حمدي
وأميرة سعيد. بشكركم جدا جدا، ومعلش لينا لقاءات، يا رب اشوفكم نجوم المستقبل ان شاء الله. يا رب ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله.